لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. قراء مصر محمد العرباوی. ليجزي الله الصادقين بصدقهم والمنافقين إن شاء يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. محمد العرباوی صاحب. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
الله فيك يا أستاذ. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الله ما شاء الله. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب بارك الله في صوتك وجمالك وشبابك يا أستاذ. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول
محمد العرباوي. ولما وما زادهم إلا إيمانا وتسليما وأما المؤمنون الأحزاب وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. ما شاء الله ما شاء الله. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. وما بدلوا تبديلا من المؤمنين رجال चलो सुभान अल्लाह माशाअल्लाह चुक नवाई पे पैसे बता रहा हो लास्ट में आजाद था लियजज़ी अल्लाहु الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. ما شاء الله إن الله كان غفورا رحيما.
بس چینو ماشاءالله خپل جی چینو إن الله كان غفورا رحيما. ما شاء الله سبحان الله. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا چینو ماشاءالله چینو راس جذبه ته سلام. وكان الله قويا عزيزا. صدق الله العظيم.